بعد ما كبرتها وبعد ما يعني بيا ربي نطلب عليها، قالت لي امي عندنا جلسه نهار 12 جويلية، قالت لي بتعطيني عائلة لاباس عليهم، ولا مرة نبات في الشارع، يعني بيا ربي. عباد ساعات ترحم وعباد ما ترحمش، ساعات نبات جيعانه ما نعطيش، نبات غاديكا بعد البوليسيه، اما يسترك عايش بنتي، هبطت على فيسبوك خلي عباد ترحمني بيا ربي، اللي يسالني يقول لي بنتي نقول لها ماتت بنتي، ما عادش رحمه في تونس، عيد عليه العباد ما ترحمش، مش لي راضية عليه، حتى كي نموت راني مش لي راضية عليه. كي ترجع لك هي وتطلب السماح؟ لا. البلايا دخل نوم الحبس ما عاد يعاونوني، راني مرأة نبات في الشارع، الدنيا تربي، تعرفت عليها نمشي انا تو نهبط نموت، نبات في الشارع، والله نبات في الشارع، ارحموني راني نبات في الشارع. شنو حكايتك مدام؟ أنا اسمي نادية، أنا عمري 50 سنة، عندي بنية عمرها 16 سنة، فهمت؟ بعد ما كبرتها وبعد ما يعني بيا ربي نطلب عليها، فهمت؟ عرضتني امرأة، فهمت؟ قالت لي أمي عندنا جلسة نهار 12 جويلية، قالت لي بتعطيني عائلة لاباس عليهم، قلت لها أنا ما نعطيكش عائلة، قالت لي نهار جلسة نهار القاضية تو نتفاهموا غاديك، ولا مرأة نبات في الشارع، يعني بيا ربي، والله نبات في الشارع، عباد ساعات ترحم وعباد ما ترحمش، والله ساعات نبات جيعانة ما نعطيش، نبات غاديكا بعد البوليسية، السلام كلنا نبات في الشارع، والله اما يسترك عايش بنتي، هبطت على فيسبوك خلي عباد ترحمني يا ربي، يرحم والدين والدين. بنتك من وقتاش ما عادش تسكن معاك، ما عادش معاك؟ عندها شهرين، اللي يسالني يقول لي بنتي نقول لها ماتت بنتي. عندي خالاتي باهيين، يرحم والديك والديهم، البارح لا ربي جابي ارجع للدار. يا ربي معمولك ربي سنة تلقاها في فرحتك يا بني، هبطت على فيسبوك. بنتك عندها شهرين من اللي ما عاش معاك؟ ما عاش معاي. وقالت لك اللي هي لقات عائلة باش تستقبلها. تحكي القاضية قالت لها راهي وحدي في الدار، فهمت؟ وراي امي تضربني وامي تسلسلني وانا بيا كل ما فماش منه، والله العظيم لا فما منه. انت عندك دار؟ انا تو البيت في الشارع. وين كنت تسكن؟ كنت تسكن في دار ماماتي. ولا بيت. علي خرجت؟ طردتني خالتي وبعد رجعوني توا، قالوا لي اليوم يجي ارجع بيت في الدار. كنت البيت في l'hôtel هذا ب 10000، انا ما عنديش 300,000 في الشهر، منين نجيبهم؟ نمشي نزرع، عباد ما عادش ترحم، ما عادش رحمه في تونس، ما عادش. قد تصور في النهار كي تطلب؟ تصورك 10000 نمشي نعطيهم l'hôtel، نقعد على الله. ساعات ما تلقاش باش تاكل. ما ناكلش، ما ثماش ما ناكلش. والله انا ناكل. ما تعرفش عباد يعاونوك، ما تلقاش شكون يعاون. عباد ما نعرفش، والله لا نعرف. عيد عليه العباد ما ترحمش. والله البيت غاديك في الشارع، والله اتصل علي العباد الكل. يرحم والديك، هبطني على فيسبوك بيعقد باقرب وقت. كان بنتك تتفرج فيك شنو تقول لها؟ نقول لها لاني يمك ولاني ولا كنتي بنتي ولاني مسامحتك لا الدنيا لا اخره، ومش لي راضية عليك. مش لي راضي عليك يا بنيتي، لا سماح ولا رباح. مش لي راضي عليك، حتى كي نموت راني مش لي راضي عليك. كي ترجع لك هي وتطلب السماح؟ لا لا ما عادش، البلايا دخل نوم الحبس ما عادش. دخل لي حبس هي المديرة، مش لعبت لعبة هي والمديرة مشاو القاضية، فهمت؟ هزت المديرة تاع collège، مش حرام؟ ها؟ انت تعمل لامك هكاكا؟ تعمل لامك بعد ما ربيتك وكبرتك، يعني بيا ربي نطلب عليها، ولا قالت لي مش يمي، مش كمي. جيت قالت منذ طفولة، قالت لك تضرب فيها وخليتها بالدار وحدها. قلت لها شو؟ بعثت المرجة للدار، قالت لي ليه؟ قلت لها بعد الدار المرجة وبعد تتكلم. شوف طفلك باش عايشة. وبوها وينو؟ بوها مات في العيد، مات في العيد عملية، شنق روحه. قبل ما يتوفى هو كانت العلاقة باهية ما بيناتكم؟ لا لا ما نكذبش عليك، أنا لا ترحمه، أنا لا ترحمه، هي زادة مش لي راضية عليها قدام ربي وعباد، وهذاك هو. شنو تطلب من العباد اللي يحبوا يعاونوا؟ هذوما يرحموني ويعاونوني، راني مرأة البيت في الشارع، يرحم والدين والدي، عايش بنتي، إن شاء الله تلقاها في صحتك مع ويناتك، وربي يعطيك ما تتمنى، يسترك يا بنيتي، يسترك. وربي بفضل لك ميمتك. حالتي بشيء، حالتي بالعباد يرحموني. في اقرب وقت هبط على فيسبوك يا ربي قنحت. لو عندي خالتي باهيين يرحم والديك والديهم، امبارح يقولوا لي يرجع. ترجع مالا للدار؟ ان شاء الله يا قدرة ربي ان شاء الله، كان ما رجعش تلقاني لهنا. حالتي بشيء، حالتي بالعباد ترحمني وربي يرحمهم، راهو الدنيا تربي، تعرفت عليها نمشي انا تو نهبط الموت، فهمت؟ اما هي مشني راضية عليها بلاي، أنا مشني راضية عليها ومشني سامحتها قدام ربي وعباد، راني مرأة البيت في الشارع، البيت في الشارع، والله البيت في الشارع. عليه العباد ما ترحمش عليه. ما حالتي بشيء، حالتي بالرحمة، ارحموني راني البيت في الشارع. يرحم ولدي، هبطني في أقرب وقت فيسبوك يا ربي، خلي العباد ترحمني، يرحم والدين والدي، واللي يعرف خاف ربي، اللي يخاف ربي يقول الله أكبر، واللي عامل حج واللي عامل كعبة يعاوني يا ربي. حالتي بشيء، حتى دار بي مع جيران، حالتي بشيء.